عسلامتكم، مرحبا بكم. رجعنا اليوم بوصفة مدلة كالعادة والعوايد باش نعملوا لبليبي تونسي نودكم وما نشهيكم بالحق بنا، مش نقولكم باش نعملوا على طريقة أمي، فتبعوا معايا الوصفة وما كنتش باش تندموا. لهنا انا خديت ساقين نظفناهم كما تشوفوا هكا يللشوا ما شاء الله. حطيتهم في شوية خل، غسلتهم ومن بعد حطيت لهم لفحات اللي تشوفوا فيهم، رند، شوية قرفه، شوية هيل، شوية ملح، فلفل اكحل وثوم. هذم الكل حطيتهم مع الماء تويكا باش نخليه يغلي للي قريب يطيب، يعني ما بقالوش برشا باش يطيب. لهنا تفقدته تكه كما يقولوا ويطيب. لهنا باش نضيف عليه الحمص. الحقيقة ال quantité نتاع الحمص راه مش كان هذيك برك، راني حطيت كمية اخرى، فانتم عينكم ميزانكم. لهنا انا حطيت الطماطم، ما حطيتش الحقيقة كمية كبيرة، حطيت لهنا طماطم liquide. انتوما اذا عندكم الطماطم concentrée فحطوا مغيرفه يكفي. لهنا ما نحبوش بالطبيعة نردوها شوربة، فنحطوا كمية صغيرة. كملت معاهم فلفل احمر، وهذه هي الصوص متاعنا حاضره. لهنا تفقدت الحمص كما تشوفوا حتى القشرة طارت. ونجيو تويكا اللحظة الحاسمة، ناخذوا الخبز البيت متاعنا ونفتفتو كما تشوفوا هكاكا. لهنا عملت ثوم انا صمته في الماء وشوية ملح، حطيت فوحته بشوية ملح، رديته كيما ال pâte كيما تشوفوا فيه. ولهنا تاخذوا اللي تحبوا نتوما، انا خذيت cornichon، كبار، زيتون، ليمون، نتوما تنجموا تاخذوا المالح اللي تحبوا عليها. كيما تشوفوا لهنا بالحق ذيبوا الساقين، ذيبوا. كيما تشوفوا نحي juste العظم facilement. لهنا باش نسقيو الصحيفة متاعنا، وبالطبيعه تفوحوها نسامحوني كيما تحبوا نتوما. اللبلبي بالحق مع الدنيا باردة من أهم وأشهى الأطباق التونسية الشعبية بالحق، ما عليكم كان تجربوها، من معناها من الأكلات المشهورة في تونس. لهنا كما تشوفوا باش نضيف الهريسة اللي هي المكون الأساسي في الأكلة هذه، ما تنجموش يعني تاكلوها من غير هريسة. فحطيت هريسة، حطيت كمون. لهنا تون اختياري الحقيقة، ماهوش ضروري، انا حطيت كمية صغيرة بالكل puisque يعني طايب مع الساقين فمش مهم التون. لهنا حطيت الثوم، حطيت شوية فلفل مسير، ونعملوا التخليطة متاعنا بزوز مغارف كيما تشوفوا هكا. وبالحق بن لا توصف، وانا من النوع اللي نحبه مسقي منيح يعني بالصوص. ف ما عليكم كان تجربوا الوصفة، ونوعدكم باش تاكلوا حاجة بنينه بنينه برشا. ونشوفكم ان شاء الله في فيديوهات جديدة، ونستنى منكم تعطيوني رايكم في الاكلة اذا جربتوها، وان شاء الله تدعموني في الفيديوهات اللي نهبط فيها، وتلقاوني زادة على اليوتيوب، فتبعوني ومرحبا بكم. يلا في لمان في فيديو جديد.